دنيا ظلام قمت من النوم على صوت الرعد. سمعت عبد تكلمني تلفت ما نلقى حد. يمكن نحلم واللي نشوف في كوشمار. رجعت نرقد شفت خيال في الميروار. مشيت نجري باش نشوف وقمت مرعوب. نلقى في المراية حروف مكتوبة بالمقلوب، حروف مش مفهومة ويقطر منها الدم. يدي تحركت وحدها ومشات شدت القلم. حسيت بدني بغالي زي من داخل كله تعب. عينيا ولت بيضة وبدت تقلب. ما عادش نتحمل ضحت في القاعة من الضلوع. القلم وحده كتب على الورقة اعطيني الفيزور اعطيني الفيزور. في بلاصة ستيلو خنقمر. سهل تبدا الراب اما صعيب باش تكمل. الحروف كي الكارتوش لازم الشارجور معمر. ما يهبط ستيلو كان مسي بنت تدمر. يتوغل في بدنك ينضم اجيلك لي زرقان. كل ما تقرب له يضرك التير متاع الشوتغان. تكمبي من البعيد وتلعب على ديستانس. يطير عليك ببريسيزيون ويطلع لك في لاكادونس. يضرك يطيحك بانش لاين كيما الهيد شوت. كيما الكاستوكسيت اللي ما عنده شي انتيدوت. تبدا تذبل وتدوخ تغمض عينيك يدخل في راس. غاديك تلقى فانتوم لابس غاز ماسك. يدور في مخك يقرا لك لي بونسي. من غير انستيزي جنبك تقعد كوانسي. دنيا كيما الجيم وانتي تلعب في لعبة ما عندك شي سيزون باس. ناقصك برشا دي ال سي. يزيدك في اللادوس يتخدر يدخل في الافكار. في راسك ينصالي لك دي ال سي اسمه الكوشمار. لا في صوت تسمع وذن لا ايماج تشوفها عين. تلقى روحك في الظلام تحوس في الايفل والذين. تبدا تتبع في الماب. تبدا تقرا وتتبع لي زانسكريبسيون باغ ايتاب. تبدا تضيع وتخاف تجري وتتبع في اللومبر. حتى تلقى روحك صايد دخلت في لاشومبر. في بالك كملت الليفل اما تي طومبي. سكر الباب وتسيب عليك السيكلون بي. يتصدع عليك نفس وتبدا تتخنق. تبدا تشوف لحي وتتصدع والارض تبدا تتشق في الدخان. تشوف الخيال قدام الميكروفون. ينجكتيلك تكست في بدنك يجري مع لي نورون. تكست يمشي على ريتم وموزيكا مونوتون. تكست عنده لي زيفي تاع ديوكسيد دو كربون. في راسي سيريال كيلح. راب يمشي بالنيكلير وراب يمشي بالبيلح. راب كل كارتريل وراب يطير كل كونتورت. راب يحكي على الجمل وراب يحكي على التيوري ديكور. في راسي وجيعة وتلم ديكالي. دم تعلي في راسي والضغط ولا عالي. مع كل كلمة كل ميزور تطلع على طونسيون. مش عارف هذا حقيقة ولا هالوسيناسيون. في راسي عندي كل اعصار. حاسس الخيال بدا يكونترولي لي في الافكار. الوجيعة تمشي وتزيد في راسي تشعل نار. نفس متاعي سكر مخي خرج في البخار. ستوب انا توا ناخل كونترول. بدك يتشنج كي نخرج لازمك كاميزول. نعرف نفسي انا بسيكومونتيس. جاي من العالم اللي معبي كله كوابيس. عالم حقيقة في مخك ماهوش ايماجينير. عالم خلك ليجوند ماكش غابر اوردينير. صحيح عالم يخوف في ظلام كله حطام. اما هو خلى لي بارول متاعك اوت كام. في بالي ارتحت منك ما عادش باش تبان. في بالي بيك اختفيت في طور النسيان. كالمو توا احنا زوز راو نفس الانسان. عبد واحد ونحكيو على نفس اللسان. نحب نعرف في راسي علاش انتي ديما معايا. علاش كل مرة تطلع لي كيف الغزل المرايح. الحياة ولات صعيبة وانتي هو سبب. كلمة توا ما تخليش يغرك الغضب. كيفاش تحبني نتكلمة وانتي في راسي قاعد. كيفاش تحبني نسكت وانتي سبب لحياتي ضاعت. العباد ما تفهمش كلامي وتشوفني مجنون. وليت نتكلم وحدي كأني انسان مسكون. بدني ولي كله تعب نكتب لي بارول بالسيف. نتخمر وندخل في عالم مخيف. ايديا تقف وستيلو وحده يكتب الكلام. تعبت ما عادش نحب اكون بسيكو ام. عادي تحس روحك متقلق وماكشي مرتاح. يدك تقف وستيلو تحرك في الاشباح. الكلام مكتوب بالدم وتسمع صوت الصياح. كي تشد القلم في يدك تولي كي السفاح. ما جيش نضرك بالعكس باش نعطيك لا بيسونس. الدنيا معبية سؤالات وانا نعطيك توت لي ريبونس. حل معايا مخك وركز واعطيني الكونفيونس. هوني تضرك ما تفيدك شي لا ريزيستونس. تفكر سنين قبل ما تدخل الاستوديو. قبل الراب كنت مغروم بلي جو فيديو. تفكر اول نهار كيف شديت المايك. تفكر ميتال كير وتفكر سوليد سنيك. نهار هذاك صار اول كونتاكت بيني وبينك. قاعدة تخسر لي وقت قريت حاجات في عينك. الجيمر ماكشي غابور ماكشي كيما لي زارتيست. في عينيك نظرة تخوف كيف لي تيروريست. اكزاكتومون نهار هذاك انا دخلت في راسك. وقتها بديت الراب ولبست الغاز ماسك. نهار هذاك بالضبط ولا عندك بوفوار. تقرا في الافكار وتجبد لي بارول من لي كوشمار. ما تحكمتش في كلك ساعات تخليك ليبر. فما بلايص في مخك مازالت مش اكسيسيبل. هذاك علاش تتشنج ويصير ديزيكيليبر. هذاك علاش الكونترول توتال مازال امبوسيبل. كنا تحت قوتنا تولي ديسكسيون ماسيف. بسيكو ام في الراب يولي كأن مخيف. قودك تطلع اما الليفل راو يمشي ويصعب. افهم كلامي يحل مخك وتبع لي زيتاب. لازم تفهم لي ضعفك هو اكبر عيوبي. انتي جي جوريكي وانا في وسطك كيف الكيوبي. اغطس في اعماقك تشوفني كي كورة ما. نحي
تتحكم وحاول تكنترولي تشاكرا. هكا تسيب خوتك وقت اللي تكلاشي ستيلو متاعك يولي كي الباكاي تازارا كيكي باتشي. تستعمل الماجيكو شيرينغان متاع ايتاتشي. تكتب بونش لاين تفرك سوارخ تاع لاباتشي. قولي شنو تشوف؟ نشوف في باب حديد ورا وحش على الباب خط مكتوب عليه سوليد. الختم ورقة مكتوب عليها اسم الالبوم. كي نحيتو تحل الباب وخرجت لي فانتوم. حاسس شي غريب قولي شنو يصير. وحوش تقولي في كلام وما عندوش تفسير. ولي تزرب في كلامي وكلامي يقول في الاسامي. والاسم اللي يقولوا لساني يتجسد يطلع قدامي. عمل تكنيك ايدو تنسي من القاعة طلع لي تابوت. بدا يتحلو بشوية وليت تسمع في الصوت. هزيت راسي شنشوف خرج منه ما دراه. وراه لكاسوكي ومن تالي واقف قراه. عيني حمارت في اليمين طلعت لي شارينغان. العينين صار ولات موف تغزر بالرانينغان. فوقهم البيعكوغان طلعت لي تخوازام اوي. لكاسوكي وما دراه تغزر لي من السيركوي. طلع لي الانرجي طلعت لي الكاميزول. وليت نتحكم في روحي وخذيت الكونترول. كلهم رجعوا في التابوت ودخلوا للسوسول. بالبوفوار متاعهم وليت نكتب لي بارول. بوفوار يمشي ويزيد نتحكم في اللادوس. نقدر نتحكم في الفورم ونعمل ميتامورفوز. التكست بالميتافور الفلو مع التكنيك. العروق في راسي ولات كيف لي فيبر اوبتيك. حاسس قوة من داخل كأنه وحش معايا. وليت نقدر نقرا الحروف لي مكتوبة في المراية. اللي كان ماهوش واضح الكل ولا لي باين. نحرك في ستيلو كي نقطو يحرك في باين. سي بون توا بقوتك هاك وليت واعي. حضر راحك توا نهزك للعلم متاعي. اخر مرة كي مشينا العروق اللي في راسك ماتت. مرة هادي انتي حاضر مش كيما المرة اللي فاتت. غمض عينيك بتشاكرا اعمل كونسنتراسيون. استعمل الكامواي واعمل ديليبورتاسيون. عملت معك فيزيون وليت نكنترولي الخوف. هل عينيك وقولي شنو تشوف؟ نشوف في علم ظلام حطام وديسكولات. كله جماجم واشباح في صورة ذكريات. حطام طايحة في الظلام وجو هوني مسموم. ايدين خارجة من القبر ودي زومبي تقوم. الحيوت تتصدع تتشقق والاصوات غريبة. رجل بيزار على حصان مدن تالي كتيبة. في يده سهم الثلج مرسوم عليه كتيبة. بدي ولا رزين والخطوة ولات صعيبة. جيش اللي وراه بدا يقرب من البعيد. يفصل بين التحيط كبير كله جليد. فوقهم غيمة كحلة والدنيا ماشية وتظلام. قولي هذا نشوفه حقيقة ولا وهام؟ لا ماهوش اوهام اللي تشوفه كله حقيقة. تعدى بيناتهم وحاول تعطيني الثقة. بالبوفر اللي عندك تتعدى يتفرقوا. كان يحاولوا يقربوا لك الكلهم يتحرقوا. ماكش وحدك انا توا هاني معاك الاشباح متاعك وقد فيهم فلاك. ما عادش تضيع كيما قبل تعرف روحك وين. تمشي على كتافك غراب بثلاثة عينين. هو يوريك طريق يعطيك الاتجاهات. تقدر تتعدى بين جماجم وبين السكولات. بدك اميونيزي ما عادش يأثر فيك السم. وليت تشوف في الظلام وما تقلقكش ريحة الدم. ولا عندك بوفوار تقدر تزيد تقدم. اي وحوش دخلت لك وتقرب لك تتحطم. انثبت لك توا استعمل كان لفظ منطال. بدك ما يتدرج كله مغلف بالهاكر ويال. توا دخلنا للصلص وصيتي علم الارواح. ما عادش يضرك شي ما تخافش وامشي وارتاح. هوني باش تاخذ الحكمة قلت لي زاركيمون. تغطس في اعماقك وتكنترولي لي ديمون. قولي شنو تشوف؟ فما خيالات تبان لابسين بالابيض ظهروا لي 13 كابيتان. وراهم كراسي كل واحد شد بلاصتو. حاسس روحي واقف بسيف ما قوة الرياضسو. قالوا لي قوتك في التكست باش نزيدوك الفلو. واللي عم بالتكنيك يدوس الكنترول الهلو. انا واقف بيناتهم يحكي وما فهمت شي. ستيلو تحول في يدي اسمع كلمة بانكاي. ستيلو تحول في يدي ولا شكله كالسيف. داير بيا ذباب بكحل خلاني عنيف. ما تخافش هذيك قوتك وطلع النيفو. توا وصلت للطوب بالكيس وقعت نشو. بالقوة هذه وليت تقدر تكمل معايا. توا وصلت للنيفو تقدر تفوت المرايح. توا باش نمشي ونقبلو كائن بيزار. موجود من اول الدنيا باش يحكي لك الاسرار. قل لي فاش تراه الراه في خيالات. نشوف في بيراميد وعين فوق مثلثات. جماعة تشعل والكحل طاغي على كل لون. وراجل قاعد راسو كيما المعزة وعنده قرون. قاعد يخزر لي بنظرة غريبة من نور المروار. المراية بدات تتشقق تتكسر بالبلار. على كتافي طار الغراب بثلاثة عينين. بدي تجمد وليت تسمع في صوت خشين. حاسس بدي متشنج داير كبير جنون. بخزرة واحدة من عينه وحسيت روحي مسجون. احكيلي فسر لي بالضبط انتي من تكون. قولي منين جاي علم الاشباح ولا جنون؟ انا هو المخلوق اللي موعد بالانفاق. تقدر تعيط لي بافومي ولا لوسيفير. مانيش كيفك فاني انا عند الخلود بالاف السنين. قبلك كان موجود انا هو اللي من الجنة. خرجت بوك ادم بعده وليد ملعون اما مانيش نادم. هو كان ضعيف وانا عندي البوفوار. كيفاش يسجد الطين اللي مخلوق من نار. اضطرت من السماء بعدها بط الارض. من وقتها توسويس الانس ولا عليا فرض. القلوب تتعبى مرض وقت اللي ننفخ فيها.
تولي تعبدني تتبعني وزيد تساملاها. انسان ضعيف بقوتي نتحكم فيه بالكامل حتى يوصل يركعلي ونعد نعطيه الاوامر. الهدف من بعده عالطريق المستقيم يقعد يتبعني حتى نهزه للجحيم. العالم اليوم تقلب وانتي هو سبب. كان نحكي لك الاسرار تو ما يجيكش عجب. قل لي كيفاش توصل تتحكم في غيرك؟ انتي طلبت السر وهاني باش نحكي لك. علاقتنا مع الانسان فيها برشا اسرار، يصير اتصال بيناتنا بالماجي نوار. عنا دي سمبول طقوس سر الوجود، وصلنا للقمة والقوة في عصر النمرود. في العصر ذاك تحكمنا في الانسان، ذاك كان العصر اللي قوات فيه الجان. بعد تبدل كل شيء نبي جديد بان، ما عادش عنا نفس القوة كي طلع سليمان. المخطط وقف ما عادش نقدروا نكملوا. سليمان حتى من الجن تأتمر بأمره، ما قدرناش عليه بالقوة كان يحكم وحده. عملنا كتب تاع سحر ودفناها تحته، حتى تعدات السنين وتعدت الايامات قعدنا نستناو حتى سليمان مات. لازم كتبها تاع السحر تو شكون يجبدها، لازم ترجع الجن وترجع الناس اللي تعبدها. وقت عطيت الامر الفارس كان قريب، المهمة تكفل بها فرسان الصليب. ولات عندهم القوة ما الوضع كان صعيب، قتلوا منهم برشا بأوامر ملك فيليب. فرسان المعبد تعرفوا نشرت البروباغندا، اقعد منهم حي اهرب لاسكتلندا. غادي تبدل الاسم وعملوا استراتيجية، من فرسان المعبد ولا اسم الماسونية ولا تنظيم سري بالتالي جميع يتراه. يخدم في الخفاء ديمورالي كاميرا، تنظيم كله طقوس وفيه درجات. مش العباد الكل توصل للترقيات، في الدرجة 33 تترقى في الشر. تتكلاسة تولي واحد بالصبت 13، تولي عندك علوم وغادي تعرف السر. تستعمل الكبالة وتفهم العبر. دونك هذا تنظيم خاص باليهود، اتبعوا تعرف السر والعلم اللي مفقود. انا الاله متاعهم كلهم عندي جنود، شوف المخلوق اللي بجنبي ومسلسل بالقيود. راجل عنده عين واحدة وخلقة بيزار، عينه تخوف والخزرة متاعو كيما الكوشمار. هذاك واحد منا انت بركة تشوفه غريب، ما تستغربش هاو خارج وقته ولا قريب. كل شيء قريب يحضر اياماته مش بعيدة، اللي يتبعوني يستناوه يخرج عندهم عقيدة. اتباعي باليهود اعطيتهم عهود، تحب تعرف السر ارجع للتلمود. اليوم ما عادش برجع استنينا وقت طويل، تو المخطط قاعد يتنفذ في اسرائيل. بسبب الحفريات المسجد الاقصى يطيح، يبنيوا هيكل سليمان ويخرج المسيح. دجال يخرج بعد ما استنى عقود، يولي ملك ويرجع حكم اليهود. وقت العالم تو يعرف شنيا معناتها شر، يولي هو الاله اللي يعبدوا البشر. اليوم مازلنا نحذروا ونتحكموا في لي ناسيون، نتحكموا في المخاخبة تكنيك دو مانيبيولاسيون. اليوم نحركوا العباد كيما لي ماريونات، عنا الدول والاعلام والمنظمات. لافامي روكفيلر وروتشايلد تحكم في الاقتصاد، قوة نتاع الفلوس تحرك في المخططات. احنا ديما موجودين ونشعلوا الحروب، تنظيم متاعنا يقوى كي العالم يبدا مقلوب. كملت كلامي توا باش نعطيك لا كونكلوزيون، حل مخك باش نعطيك بروبوزيسيون. نهار نقص كونترنا كانت اكبر غلطة، واللي معانا تبعنا نعطيو بالبوفار والسلطة. نعرف العباد باش يقولوا عليا راو مهبول، كي نحكي على الاسرار ما تقبلهاش العقول. نعرف اللي نعمل فيه ياسر دونجوغو، ما لا استنى لا ريبونس متاعي في ماريونات.